عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في هذه النشرة الجوية الخاصة بتوقعات حالة الطقس بالمعرفة. إن شاء الله سوف نقدم لكم آخر توقعات ابتداء من يوم الغد والأيام القادمة. لا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك بالقناة وشكرا لكم. فمن المتوقع يوم غد خلايا غير مستقرة ستعطي بعض العواصف القوية نوعا ما، خصوصا بمرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط بغربه والمنطقة الشرقية، مع رياح قوية نوعا ما متواصلة بمرتفعات الأطلس الكبيرة والمتوسط تهم جنوب المنطقة الشرقية وأقصى القمة الجنوبية، فيما ستكون السماء صافية ومستقرة بربوع المملكة. يوم الاثنين أن تكون السماء صافية ومستقرة بربوع المملكة. خلايا غير مستقرة ستعطي بعض العواصف القوية نوعا ما، خصوصا بمرتفعات الأطلس. نذكر المناطق المالية تهم مناطق بنيميلات، باند، ميدلت، كيكو، تهم خنيفرة، نواحي خريبكا، تازا، تهم ورزازات تاليبون، فيما ستكون السماء صافية ومستقرة بربوع المملكة وممتلتها. خلايا غير مستقرة ستعطي بعض العواصف القوية، خصوصا بأقصى الأقاليم الجنوبية، مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط بجنوب الشرقي بجنوب المنطقة الشرقية والأقاليم الجنوبية. يوم الأربعاء والخميس سماء صافية ومستقرة بباقي المناطق، خلايا غير مستقرة مع عواصف قوية أو أمطار غزيرة رعدية نوعا ما، خصوصا بمرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط بالمنطقة الشرقية بالريف والسوس. يوم الجمعة والسبت والأحد والاثنين سماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق، مع بعض التكونات الضعيفة خصوصا بمرتفعات الأطلس.